بتشتم في الناس. عمل عليا حلقتين قبل كده وانا ما ردتش، وهو ما اتصلش بيا يديني حق الرد، ورغم ان في بيني وبينه مكالمات، بس هو كده. وانا بقول له انا بتعاطف عليك، ومش هرفع عليك دعوه في مجلس الدوله واقفل لك. طب انت ايه اللي وداك هناك؟ انا اولا، ما هو تعال نقيسها بالاتحاديه. طب ما هو ايه اللي وداهم هناك؟ ما هي الفكره ان انت عايزيننا نروح فين؟ انتوا عايزين قولوا لي هنا مباح ليكم تروحوا نروح. انا اول دعوه ادعيها، ان انا بدعي الدعوه بقالي 5 ايام، فاهمني ازاي؟ لما دعيت للدعوه بقالي 5 ايام عشان انزل ايد، في ناس معتصمين جوه مكتب الوزير، حلو، دول مهمه فضهم للدوله عشان المؤسسه تشتغل، فاهم؟ تاني حاجه مهمه حمايتهم برضه للدوله. فاحنا لما نزلنا احنا داعيين عارفين ان هناك معمول كردون امني حوالين الوزاره كلها، وبعدين دول فنانين. انا معجب باعمال ناس كتير منهم، ومتابع اعمال كتير ناس منهم، وكان بينا مؤتمرات صحفيه وبينا حاجات كتيره جدا، انما كله بقى تشكيك. فانت لما تيجي بقى، انا لما اجي انزل اول ما لقيت المنظر ده والله العظيم يا استاذ شريف، ولقيت اللواء اللي واقف متضايق جدا وعايز بس بيستعطف الناس عشان تمشي، فانا رحت قايل لهم يا جماعه لو سمحت الدم المصري كله حرام، لو سمحت يلا نمشي. راح الناس متضايقه جدا بيتشتموا، والبيه خالد داوود واقف رافع حزمه الجرجير، اصل انا ما بعرفش غير جرجير، هو يقول عليها برسيم فهو يعرف البرسيم، انما واقف يرفعها وبيشتم، وجنبه خالد عبد العظيم، والبيه خالد عبد العظيم جاي بيسالني بالليل على تويتر، حازم عبد العظيم بيسالني بالليل على تويتر انت ايه اللي وداك ببدله؟ هقول له زي ما قال وزير الاعلام. يعني هقول له ايه؟ ده يتقال له ايه؟ طب خلينا نكمل معاك موضوع خالد داوود وحازم عبد العظيم، ولكن دكتور اسامه لو تحدثنا عن الادوات. انا بس هقول لك اخر حته فيها ان احمد المغير لما نزل، انا ما اعرفش، اول مره اشوف امبارح احمد المغير، واول مره اعرف ان هو داعي للوقفه دي. نزلنا امبارح منسقين مع بعض يعني خالص، اول مره امبارح ناخد تليفونات بعض. لما نزل احمد المغير بساله، بقول له سلمنا على بعض، لاني انا واخد قرار ان احنا نمشي، وقلت لهم يا جماعه اللي هيقول نقعد يبقى فلول كده، حقنا للدماء. قلت لهم اللي عايزنا نقعد يبقى فلول عشان الدماء تسيل. راحوا الناس اتذمرت شويه، وبعدين جبت اللواء قلت له انا بحملك. كان عددكم قد ايه؟ ده احنا كان عددنا حوالي 50 وهم حوالي 600. ايه اللي نزلهم هم هناك؟ الناس كانت جوه، بس مين اللي نزلهم هناك؟ يعني انت في ناس جوه معتصمين، مهمه حمايه الشرطه للمبنى هو ده الشرطه، احنا نزلنا داعين لوقفه، ايه اللي ينزلك قدام الوقفه؟ لا، نسجوا من وحي الخيال ان احنا نازلين نفض الاعتصام. نفض الاعتصام ايه؟ طب انسحبنا، ضربتوا الناس ليه؟ طيب دكتور اسامه، الادوات التي تمتلكها القوى